السلام عليكم ورحمة الله وبركاته خوتنا، مرحبا بكم معنا toujours من صفحة أثاث ثقة. كما وعدناكم خوتي، أثاث ثقة تواصل معكم دائما بالجديد، إن شاء الله نكونوا عند حسن الظن تاعكم. خوتي اليوم درنا لكم هذا la vidéo مخصص ب les tables salle à manger وجاي رمضان، راكم تعرفوا خوتنا لازم الانسان يكون يقعد stable كدا في بلاصتو خوتي. ومرحبا بكم خوتنا، جبنا لكم هاد les tables كامل en hêtre كيما راكم تشوفوا، اثاث ثقة يعني سلعتنا معروفة خوتي. جبنا لكم هاد la table خوتي في ال 1.60 كيما راكم تشوفوا فيها، ال métrage تاعها متر و60 اللي تحتوي على six chaises خوتنا ovales. خوتي la chaise تاعها تحفة ما شاء الله كيما راكم تشوفوا، les rotures كدا derrière تاعو خوتي كيما راكم تشوفوا فيه، pitonnage تاعو خوتنا في l'anti-tache يعني تحفة ما شاء الله خوتي كيما راكم تشوفوا. les pieds تاعها خوتنا كيما راكم تشوفوا كامل en hêtre خوتي، كامل en hêtre، فيها un design هنايا خوتي كيما راكم تشوفوا فيه. ان شاء الله يكون عجبكم كيما عجبني انا. عندكم فيها قاعدة زجاجيه في البرونز خوتي، la couleur تاعها برونز باش يبان ال bois تاعها من تحت اللي خرجت تحفة ما شاء الله خوتنا. السعر خوتي تاع la table هذه 10 ملايين و800 خوتنا، 10 millions 800. نروحوا la table la guitare خوتي المعروفة كيما راكم تشوفوا فيها، تحفة ما شاء الله، تحتوي على six chaises، les chaises تاعها قوة هاربين هاربين، les chaises تاعها بزاف شابين خوتي، خير ما شاء الله خوتنا كيما راكم تشوفوا. يعني هاي ليك خوتي bombé هنايا خوتنا، فيها عندك هذا ال motif كيما راكم تشوفوا فيه فالساتشي باش يجي متناسق على حساب la table خاوتنا. la table la guitare هادي تحفة ما شاء الله خوتي، تاعها شوكش مخدوم خاوتنا كيما راكم تشوفوا تحفة ما شاء الله خاوتنا. ال métrage تاعها خوتي فيها 2 متر، والسعر تاع la table la guitare هادي خاوتنا تواسي 12 millions 800. ودرنا لكم الزجاجة تاعها برونز خاوتي كيما راكم تشوفوا، la couleur تاعها claire شوية ما شاء الله خاوتنا. نروحوا la table هادي كيما راكم تشوفوا، la table هادي تحفة ما شاء الله خاوتنا. ال métrage تاعها فيها 2 متر خوتي، الزجاجة تاعها برونز، خدم لكم la chaise تاعها تحفة ما شاء الله. الكرسي تاعها كاع capitonné خاوتنا يعني تحفة très très bien fini خاوتي، فيه un design هنا كيما راكم تشوفوا، capitonnage تاعو كاع في l'anti-tache خاوتنا. من تحت خاوتي شو كيش داير يعني تحفة très très bien fini خاوتنا. les pieds تاعها اللي خرجوا تحفة ما شاء الله، les pieds تاع la table سمحوا لنا رانا شوية ضيق. les pieds تاعها خاوتنا كيما راكم تشوفوا design هنا خوتي كاع كامل en hêtre هاد la table خوتي ف la gamme، حبيت طابله ف la gamme خوتي وما شاء الله خوتي. الزجاجة تاعها برونز كيما راكم تشوفوا من فوق خوتنا، تحتوي على six chaises. السعر تاعها خوتي 14 millions 800، 14 مليون و800 خوتي. جبنا لكم الايفون عشاق la table ايفون، خدمنا لكم في ال blanc خوتي، في ال blanc بيضة خوتي خرجت تحفة ما شاء الله. finition اثاث ثقة كم تعرفوها خوتي يعني très très bien fini. خدمنا لكم ال miroir تاعها fumé خوتنا، la chaise تاعها كيما راكم تشوفوا فيه. خوتي فيه tissu تاعو كامل ف l'anti-tache كامل imperméable خوتنا، فيه derrière les lampes يعني كيما راكم تشوفوا finition ما نحكيلكمش خوتي. فيها les rotures، les rotures ف la chaise خوتنا كامل en hêtre. ال pieds تاعها خوتنا كيما راكم تشوفوا فيه، فيها 4 pieds و démontable خوتنا لهنا، تقدر تنحيها on sait jamais على جال السياق ولا. والسعر تاعها خوتنا 11 مليون 800، 11 مليون و800 خوتنا. عندنا هاد la table خوتي ال rond تحفة ما شاء الله كيما راكم تشوفوا فيها، الزجاجة تاعها bronze، la couleur تاعها foncé. انا وصفناها لكم ليها، نزيدو نوصفوها لكم في لون اخر خوتنا تاع القاعدة تاعها. هو هو la chaise هو هو خوتنا، الطابله هي هي. La couleur تاع ال tissu برك différent خاوتي، والسعر تاعها 10 ملايين و800. خاوتنا نعجبكم هاد la vidéo، ما عليكم غير les j'aime و les commentaires، بارطاجيو la vidéo هذا ال maximum خاوتنا، ويعطيكم الصحة وبارك الله فيكم. رمضان سعيد، نفولوا له بالخير خاوتي.